هابلنا خبركم تخاطاتلتي لسان تقارو زيناتاتنا يزعلت حيزنا مصينا لنا فلماقن أندي أرستاتا كام معراب تقراي سالي سعينا ناب قوندار زمر حزنا برا مخاينا يدبيا مدقعت كم زبس حن تحبير أبي تيبيا زركوا ودبات إيرترا مرح يشقق منكست إيرترا كم زمرزاتا قليت إتيبيا ونانيت بحران هتكون أمريكا كم تحجز أمباسادر أمريكا قليت أكبابرا عرفا بزملكات كاب تقراي مقلت وحيبون زبلون كالتنا لونا حجر ما نابزر زرام فلماقن channelنا سبسكرايب نمدلواتنا رب لايك شير بمقاربة تسابي خنو سناي مكتتال كاب معراب تقراي سالي تسعينا ناب قوندر زمر حزنا برا مخاين ناي دبيا متقعد كم زبصحن تحبيه كاب معراب تقراي استرخب حبريتا كم زحبرو جنرالات إثيوبيا هفت معراب تقراي زرفوا كم زلو تفليت بمسارة كاب أونات فلفلات استرخا حبريتا درجة كلهم جنرالات إثيوبيا سفحنا إنفستمنت مريت كم استوحابو من عمتاو بمليونات زقوط أربر كم زوسدون زرخونا يحبريتا يرد أزوم جنرالات إثيوبيا نبرا حزب تقراي بمورار زوم جنرالات إثيوبيا نباراي حزب تقراي بمبرار مريتون حفتون نايب علم كم زقبر وزرخونا يحبري تيرد كاب زبتو الساخوان ناي سراويت إثيوبيا ماشينيرتات تتقايمن ورقة تقراي نعمتات كوروا كم زمصح كاب زبتو الساخوان ناي سراويت إثيوبيا ماشينيرتات تتقايمن ورقة تقراي نعمتات كوروا كم زصنحون فلفلات كاب معراب تقراي قليت سلازي دما مرحت طور إثيوبيا ولا حزب تقراي نزفصم وجنوسايد أبي أحمد زدال والله مشلمات أب معراب تقراي سفيحنا إنفستمنت مريتن أب أديس آوا هنصان كم زخونة تحبير دحر جنوسايدا وخينات تقراي أبي أحمد نخلا مرحت طور إثيوبيا كاب ناي مسكر ورقة شلمات بتوسخي أب أديس آوا مسارح هنصان أب أديس آوا مسرح هنصان زخون مريتنت هنصان مسرح زخون جنزبن كم زهابهم يفلا سلازي دما جنرالات أبي أحمد على الحزب ومسقين تحتفاتن يكايد مهلاهم نفلت بتأمات أمتتالي لم حجون ساعات بالسجنا دقيفهم أو العلينا يبو علم حزب جونوسايد نفس أما كم زركبوا تقليص أزي جونوسايد بخل الأورومياس جمر وان تخونه الحزب تقراي بسفح بمنفس أم دحريقو أو الحزب أم حراي فس أموا كم زلوهم هرات قليص أزي كم زيلون هالو سليت إن كالوت نبرتن سعينا وقندر زمر حازن برا مخاين نايد بيا متقعت كم زبس أحن تحبيرهم بمسارات أتي استرخوا حبريتا أتان هفتة تقرا حيزن زوج عزازنا برا مخاين بزحن حمسة كم زخانات فليت سلازي دما خابتن حمسة أتان 4 5 مخاين ملقبو ملقا مستقاص على زرخونا يحبريتا يرد أبل علقتن سعينا زوج عزازنا برا مخاين استخايرة متقعتك صاب حج حالات الناس وسد أكال كونت زي هاللون بصنفني حيلتا محالة تفصيم كخون كم زخال قمة الناتو هابي ركبوا إثيوبيا زركوا ودبات إيرترا مرح يشقق منكست إيرترا كم زمرت تحبير أبي أحمد نولق ملخ إسياس عفور بوت تدرس وقمت مسأليهم أبي إيرترا مسلني منكست نوامات قدم مدلات كجبر كم تسأل حزر خناي حبريتا يرد أبي أحمد نشعبيات تقاوم تزخان ودبات إيرترا نا أديس آوا أكيوم بيت صحفتهم خافت كم زجبرا من دحر الشعبية بزعوات هل إيرترا بترجع من زتتاتي جبر كم زلون زرخناي حبريتا يرد سلازد ما دحر بقلهي ولق ملخ إسياس عفور إيرترا كميت محضر أب زبل قداي بزحات صنعات دحر مقرابهم حق منكست إيرترا كم استندفت فليت أتي ندحر والقملخ إسياس عفور استدالو حق منكست إيرترا بعبي هاجر أمريكا وانتقبلنا كم زرخبان أب تخيدون أمريكا كما مخاريت كوينات الساتف كم زنحتن مفلات تخيلو أمباسادر أمريكا بإثيوبيا بري بحر نمركب تجور سلامون دبلوماسي صعري أمباسادر أمريكا بإثيوبيا بر بحر نمركب تجور سلامون دبلوماسيون صعري هاجرم أمريكا كم تدقفا قليص أمالو تم أمباسادر بإكس قصم أو زم حلالفو ملأخت إثيوبيا مستزلوا بزي حزبي بر بحر انتهالي وعبيتها كم زقلات حبيرا نزل سعور ما بزحت تنت أبي أحمد أبو علي إيرترا كل اعتدالي لزلا خوينات كعبي هاجر أمريكا ونفقاد كم زرخوا زم لخط كم زخنا الناس حفي ركبون بمسارة تنتنا أتاملك أون بوليتيكا أمريكا كم رحيت علم أب زخنا يكون هاجر بقلص خوينات نخولع كحجزية كتب أي تخلن عبي هاجر أمريكا أبي أحمد بسلامة ومن قد بر بحري كم زي ركب النهفلت إثيوبيا بسلامة ومن قد بر بحري تونينا كندق فأينا مبالا كتم حلال فوز دليت مال أخت كم زلنا حبيرة
ስለዚህ ድማ በወልቀ መለኽ ኢሳያስ አፈወርቂ ዝምራሕ ስርዓት ህግደፍ አሜሪካ ውን ስልጣን ያኽለካ ዝብል ውሳነ ዘመሓላለፈት ትመስል ክብለ ገሊጻ እዚ ከም ዜሮ እናሃለወ ኣብ ኢትዮጵያ ዝርከቡ ተቃወምቲ ውድባት ኢትዮጵያ ድሕሪ ውድቀት ኢሳያስ አፈወርቂ ነቲ ሽግግር መንግስቲ ዝመርሑ መራሕቲ ከም ዝመረፁ ተሓቢሩ ካብ ፍልፍላትና ዝተረኸበ ሓበሬታ ከም ዝሕብሮ ኤርትራ ደቡብ ባሕሪ ስለዝኾነት ምዕንደሪት ኣሸበርቲ ከይትኸውን ነቲ ሽግግር መንግስቲ ዝመርሑ ሰባት ከም ዝተፈለዩ ሓላፍነቶም ውን ከም ዝተነገሮም ተፈሊጡ በዓል ዒድ አል አድሓ ወይ ድማ ዓረፋ መላእ ማሕበረሰብ ሙስሊም ብሓደ እዋን ስርዓት ጸሎት ዘሳልጥሉን ኣብ መካ ስርዓት መሕጀጅ ዝፍጸምሉን ዓብይ ክብሪ ዝወሃቦ በዓል ኢሎም ፕሬዝዳንት ቤት ምኽሪ ጉዳያት እስልምና ትግራይ ፕሬዝዳንት ቤት ምኽሪ ጉዳያት እስልምና ሼክ አብደል ቃድር መበል 1446 ዓመተ ሕጀርያ በዓል ዒድ አል አድሓ ወይ ድማ ዓረፋ ምኽንያት በመጓር መልእኽትን ዓብጽሐኩም ዘመሓላለፍ እንትኸውን በዓል ዒድ አል አድሓ እንተኸበር ብዝተፈላለየ መንገዲ ኣብ ጸገም ዝርከቡ ወገናት ብምሕጋዝ ክነብዕሎ ይግባእ ድማ ኢሎም ኣብዚ እዋን እዚ ኣብ ትግራይ ናይ ቅፅል ብዘሎ ኩሎ መዳያዊ ቅልውላው ብርክት ዝበሉ ወገናት ኣብ ከቢድ ጸገም ወዲኦም ምህላዎም ዝሓበሩ ሺክ ኣዳኦም ብፍላይ ሕቶ ካብ መረበቶምን ተመዛቢሉን ኣብ ከቢድ ጸገም ዝርከቡ ወገናት ምዕለቢ ክረክብ ዝገብር መንግስታዊ ምንቅስቃስ ዘይምህላው ተስፋ ዘቑርፅ ብምዃኑ ተመዛበልትን 50 ዓመት ኣብ ቆረን ንፋስን ከይኸርሙ ስግኣት ኣለና ኢሎም ስለዝኾነ ድማ ጸገማት ተመዛበልቲ ወገናትና ፍትሕ ረኽቦ ሕጂ እውን መንግስታዊ ኣካል ብትኹረት ክሰርሐሉ ይግባእ እቲ በዓል እንትኽበር ድማ ክንሕግዞም ይግባእ ኢሎም ነዚ በዓል ምኽንያት ብምጓር ሕርዲ እንተይፍጸም ንዝተጸገሙ ወገናት ዘማእኸለ ክኸውን እምነቶም ከም ዝገለጹ ሺክ ኣዳም ተመዛበልቲ ወገናትና ናብ መረበቶም ክሳብ ዝምለሱ ብዝኽኣልና የንሓገዝና እቲ በዓል ክንኽብሮ ይግባእ ኢሎም ክብል ጋዜጠኛ ኣዝመራ ረኣያ ጸብጺቡ ዜናታት ናይ ዝዕለት ነዚኦም ይመስሉ ነይሮም ስለምክትታልኩም ነመስግን ሰላም